السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلي حبيب قلبك يطيب. راني نقي في هذا ال poulet fermier، دجاج عرب هذيا. راني نجبد هكا وخرج حبه بيض. شوف، هاي لك حبه بيض. donc كاين بزاف اللي لقى البيض كيما هذا. شوف فلك، راك فاهم؟ كاين بزاف اللي يلقى البيض كيما هكا ماشي كامل، وكاين واحد اخر اللي تلقاه اللي شغل كامل، هاوليك هكذا. دركا احنا زمان كنا ناكلوهم، وبعد كاين واحد الحكم شرعي، الله اعلم، زيدوا اكدوا لنا وقولوا لنا. قال لك باللي هذا لا يجوز اكله، الله اعلم. قال لك لا يجوز اكله البيض كما هذا. شوف، على باليش. المهم احنا نحطوها في la poubelle، نفقعوها ونشوفها. بسم الله. هاي لك حبة بيض ماهيش كاملة، كون شوفوا. donc المغزى من هذا نتعلموا الدجاج عرب كي تلقى فيه البيض اسأل، قادر يكون حلال وقادر ماشي حلال. انا المعلومة اللي عندي انه ماشي حلال. هكذا يا جماعة، فاصل ونعود. سلام.